لارا جاهزة؟ جاهزة إن شاء الله. اللي معي إنسان؟ إنسان. تمام. إيه اللي معي شو أنا إيه؟ إيه؟ إنسان ولا شو؟ لا إنسان. okay. اللي معي أنا إنسان؟ إنسان. طيب. ذكر ولا أنثى اللي معي؟ لا ذكر. اللي معي أنا رجل أو امرأة؟ امرأة. امرأة. okay. اللي معي بغني؟ بيمثل؟ لا لكي هو لا أنا ممثل ولا مغني. تمام. okay. طيب اللي معي أنا ممثل، قلتي لي امرأة بتغني؟ بتغني. اللي معي بيقدم برامج؟ لا لا، اللي معك ميت مشان ساعدك، ميت من زمان. okay. تمام. طيب اللي معي قلتي لي بتغني، سورية هي؟ لا. مو سورية. مصرية. مصرية. طيب. أنا قلت لك لآخر مرة بساعدك وعم بساعدك. okay. وأنا عم ساعدك. اللي معي مصري ولا سوري؟ لا ما أنا عربي هو أبدا، كمان عم ساعدك. okay. حساعدك، هو ألماني. والله؟ ألماني هو. ماشي. ايه أكيد سامعة باسمه، أكيد بتعرفي. اللي معي قلتي لي كبيرة بالعمر. عايشة ولا ميتة؟ لا ميتة، الله يرحمها. ميتة. طيب. طيب اللي معي لا بيعزف ولا بيغني ولا بيمثل، يعني شخصية سياسية أو رياضية؟ سياسية، شخصية سياسية ومشهورة جدا، مشهورة جدا، شخصية كانت ديكتاتورية كمان. هتلر. برافو عليكي، هتلر. أم كلثوم توقعت.